زلف اللون سكوديتي حاشا اللاتاي الوغ ذاك ذا هما بغني غراني اون ديريكت مانشستر الوغ نخدم كاع لي فيديو ما كنتزعرهم سي دي فيديو انفورماتيك ستقبايليت تو سامبلومون سبيسياليتي ريزو نتوركين ستقبايليت في سنو الفاغاس ديس مزعما يصحان هذا تسمحهم ازرف باسكو مشيت دزت مع لا ديفينيسيون الا ريزو افون شباق سازرف شغل بوبري ذازرف سي ان ريزو في الانترنت نزرع هاد الاخبار فيك تعدي الوغ ثاقي لا فيديو شحال كني تيستا كنعاود بلي تي سي بي اي بي انا عطل شي طاح ذوكس ديجا ثاقي واقيلا لا فيديو تيسنات في اللاست مازال انا ثاقي كذا يوثن كيفاش تي سي بي اي بي والله الفرحه غطاس مي الا ويقري دي توين لا فيديو يعني سويفي ند جوسكا سو بوين سكو فو دير اطاس الحوايج مي الحاجه كوي يصبر حنا طاس سكو فوزيت يعني فغام بالك تزعر ماكو الشياقيه كل فد هضره سلمتك مي تالمون استقبايلي جامي تيماجيني ماكو يون مشا هاز تسلم تهضر في لا ريزو تكنيك استقبايلي نسي استعرفت ديال لاكول نسي استرومي لونيفرسيتي نا قلنا لي زيكول بلا دار قست كريزيت يا ماشي استقبايلي الي انكميه الكوراكين انديماري دي تي سي بي اي بي الخطره ياكين سي لي بورت نمبر تيبورا الرقم تبورا تيزيون اونكور اي اونكور ماشي مازيغ استقبايلي سكو بدات شي ميت قبايلي طارومي تقريد دي لا فيديو كي عدان كان كيتيس 5 باسكو تاكيتي 6 نهضر دار تي سي بي اكود الاي بي سوري باردون سمحتي تي سي بي اكو اليو دي بي النت تي سي بي از رايلابل سريا ماني تعدين الخبارات افي كونفيونس شغل نزراون ما نشكا الخبار نذاك ديال الخبار تما يبغث الخبار اذا نشكا ما الا اليو دي بي نزران نشكا الخبار مي نزراريس كيبغ يا روز نغيروح نغاينا نكونين الخدمه اوطونك شين كاينين عشيني لورديناتور نستخدم مايل الخدمه سديد ثا باكيت هذا سيكونس نمبرز يعني النمرو اسيا تشكاع دا يقدر الخدمه مي ودرا ديجا تيبولا رقم تبولا ذا بورت نمبرز او نفك عن اكزومبل تسلما كويس لو بورت لا بورت 80 بورت 80 بورت 80 ذا شو سي اتش تي تي بي سي اتش تي تي بي ويب سيرفيسز الويب ما تروح مع جوجل تكونيكتي مع سبع لي سيت اقلك تلدير لا بورت 80 فبورت 80 دلدير مي الناد ذا شو فرق الانترفاس باغ اكزومبل اقلك تكونيكتي دي جوجل ناف كونيكتي على السيت algerie.com نغوز على شو لي سيت قلان اطاسي قلان او ميم طون تلدير حاجه نغنا نخدم لي اورديناتور ديال السكايب ناس سيسري لا راديو ناس مود لي ريزولطا نجي اس كان نغوز على كيني مي شو فرقنا اين تفيزيت السيت اكو تحسيس ديال لا راديو سي دي بورت نو سي دي سيسيون تي غاناكان تفهم غافل وي سي دي سيسيون او ميم طون سي دي بورت لا بورت اتروح اتعرض ان ايميل تيتيليزي لا بورت 21 à 25 جو كونفوند هي تي غاناكوز عن تسيكس ما إلا تروح تكونيكتي ديال الانترنت سافا لي سيت تيتيليزي لا بورت 80 الوغ لورديناتور ما ديال الخبار يزريك شمن دارت بورت 80 سكو فو دير ديال الخبار سي الويب سايت نيا الراديو لا تيليفزيون ليميل ما ديكش يزريك شمن ديال لا بورت 21 à 25 كشتينا هنا دي جوجل هيدا ماشي كاكيديني الوغ كولاس كنتي نقلك ذاكي ان طون كوتيليزاتور لاي بي لورديناتور لاي بي انس سي 10.1.1.10 شويه لا فيديو كاين تاع الدار غتقرا 250 تقرا 250 255 تقرا كان 250 زعما غيتفهم الوغ كنتي نقلك ذاكي الاي بي ادرس كي تبغى تكونيكتي دار ذاكي نزرا كون كوا يختار التي سي بي نغ الاي بي التي سي بي نا اليو دي بي او ميم طون إلا كان نختار ان تثبت تيسانفع صافي تصال الشوا ديال تي سي بي نا اليو دي بي مكاتش كاع لي زانفورماسيون اون بليس ان تثبت تيسان تسوفغو
مثل يود الحاجة ثبوت هذه يريد سنات باسكو تلا يود ساعة فغاض تلا يود سنقاث روحو سي تو كافي نورمال هاد فرص كوخاميك تلا تبولتي ساعة فغاض زعما 9 سنات تلا تتبولا مي سنقاث روح باغ اتص تبولي قلان صافي ذاني قد زعما انت تبولتي ساعة فغاض انت تبولتي غير راك تشمض على الاورديناتور ما تاخذ اخبارات سي الاورديناتور كذا دينك وذاكي تسويم تاع قشتاكي يدور دون هني ذا ورا غير مداكي صافي لا قنزا انت تبولت ذا انت تبولت ذا زالي غنودلو لي بورت دي اي اس او موديل دي لا فيديو تم زوالوت نعمتي سنه ثاكني وثرنو ني غاوند وتقلق تاع ما تسلمي الحاجه تجديت ترولم باسكو زالي غاتي تسفهمها من بعد دارز داتا تولي بضع تي سي بي يو دي بي زعما ما كنتش شوت زعما بالك اون بوزا لا كيستيون ادر ما شحال لي ريبونس اون بليس بوزيتيف داك زعما ما تبوزي مي طلع بالك ما زالي غاك الور صافي تاع بليزير ما سيدي حاجه وزاري ضاران الريت كان كوتي تنفضس باسكو هاديدو عقلك غادي نهضر في لي بورت نمبر في بولا هاد ليكزومبل لقينا لورديناتور كي تقيم داك كي تخدم السيكس كي غادي كونيكتي على السيرفر كي الور اتكونيكتي باسكو اتش تي تي بي الويب سيرفيس زي كاع تخدم مي نزران لو اتش تي تي بي مي وندنير سي بوبيلير مشهور ما يروح هذه كونيكتي اشو يستخدم لو اتش تي تي بي يستخدم لو تي سي بي بروتوكول يستخدم التي سي بي اتش تي تي بي يستخدم التي سي بي بروتوكول انت تبورتي يتسالداي لا بورت 80 alors qu'on donne le HTTP utilise le protocole TCP nous allons que le TCP avec confiance reliable هذه يرجو الخبار وثانو ذا ديال تبورت 80 يسايفها هذه يروح على مدى السيرفر ذاكي غادي يكشمس تبورت 80 تسهل دارسيك بويدس l'ordinateur اكي ايتنادي غادي يروح هذه كونيكتين على 10.5.1.100 تبورت 80 وكيد الخبار هي وي سيسايل دي افريد ادي روح على كاع لورديناتور ينس هذه دي تبورت 80 اوسي يسايكشم بيسك تصاد لو اي بي ادرس ينك سنقات تدور اكو تبورت يساعدك الشمال زاد مشي ذا سمس تقريزي سوكيت نا سيشن سوكيت اتاساتاس فوالا لا اي بي ادرس اكو تبورت it calls socket it means socket socket exact en anglais c'est quoi socket la prise يغرق شمال قالنا socket مثاقين سي لا ديستيناسيون سوكيت يغرق الدور هذا سي لا ديستيناسيون سنقات الدور سماناس الدي ديستينيشن صافي من بعد لورديناتور لاكي زران ايتنادي فلاس هذا يروح تلادا ساكي لا ديستيناسيون ثانو لا بورت 80 لا بورت 80 زرات سي مشهور تبورت 80 سي لو اتش تي تي بي ذا شو الاتش تي تي بي سي الويب سيرفيسز ما واحد فيزيتي دان ويب سايت سي الاتش تي تي بي سي ويب سيرفيس بغا غا تكونيكتر جو كان بغا نتسنى هذا كي نروح للسيت كي يكون تروح مغورسن اثن توالي مسميسه تاع www.iane.org ذني ثني يحكمن يحكمنا كل بورت تيبولا اكو وينات لي زاي بي ادريس الور اتصب مرة كتفهم لا ليست شو يستخدم هذا يستخدم تبورت السنات وثارنو سي تي سي بي وثارنو وينات المانجمنت تولي يستخدم تبورت السنات اليو دي بي ولا اتن لا ليست كذا كسر نتصب دوك سر هنتوالي ال 21 ثانتو اللي غاود واحد نادي من ال 21 على ال 25 واش في غير ال 21 سي الفايل ترانسفير سي الاف تي بي يستخدم لو 21 تبورت 21 يستخدم الاف تي بي فايل ترانسفير يثارنو تيتيليزي لو تي سي بي بروتوكول يقان ترمسي قراين هنا تيبولا سيتو تاساتاس باوتوز ما نطردار كل باسكو تاسي قال انا شاك فوا خدم داك كي زين كاينين اوفريدين باج انت تسوايا مي لي بليز انتيريسون قد تحفظوا ان بورت 80 20 سي الاف تي بي 25 سي الايميل سيرفيسز يكون هذا نصوب داك السيرت وين تبورت 22 تستخدم اس سي تي بي اتش اس يستخدم تبورت 22 سلام دي اس اس اتش ورتقلق تاع غير تساكوتي اس اتش اتش يساعد كونيكتير افيك سيكوريتي ماذاك ديني غير سميس اس اتش سيكور شيل ما بغا تكونيكتير على لورديناتورينك خامنون
كتقلك الكوينات ذوك زعغار ادمر التليفونينك تيارزا سو كارو التليفونينو ما الا سام تاع 3 جي واقيلا هاني بدا ديال الجزائر تكونيكتي على الانترنت التليفونينك ديجا داك تنستالير لو اسميس نمشي سقارنا لوجيسيال تسمى سبوتي ان لور سبوتين اتكونيكتي على لورديناتور ديك تسخا منون حتى من دارك ونشتاقياك با ايفيدامون تجري شانو سمود باس تكونيكتي سياكين تستخدم لورديناتور ديك بخا منون ادوفرير تو هادي تحريك اتوهم ما غاتشيكل با واكي سي كالك شوز ابري بغا كانوا دينير لو سيكيور شيل اس اش يستخدم تبورتي 22 تيبولاكي كي توسنن مليح حس دنا ديوث يوث ما يكون سوالي لا ليستاكي مو كان شحال يقلا ندينا ذي ذما ثاني وين كني وندني ثورا لو اتش تي تي بي وورد وايد بايب يستخدم لو تي سي بي تبورتي 80 لو اتش تي تي بي اون بليس يستخدم لو يو دي بي اسكيف كاين ديني دينا خاطي لو اتش تي تي بي هذا السوالي مذا يتواس سيبورت 80 تي سي بي وورد وايد ويب يتواس ندارني دبليو 80 تي سي بي ميم شوز يتواس نوصي دبليو تاع دونيون اتش تي تي بي سيبورت 80 تي سي بي سي لا ميم شوز ميزالير ثوالث ديسميس يساسنات ذاك تايوث تاثايا ثلاثه اللي زا ريزيرفي بورت 80 يو دي بي لو اتش تي تي بي اسمها تستخدمون كاو تلاقي ابليكاسيون تبغى تستخدمها يفول تستخدم اليو دي بي سون كونفيونس مي هذا وندير كان 99% بوان 99 99% فنقد 99 تستخدمين لو بورت 80 تي سي بي ديال اتش تي تي بي بغاو ندزنا ثايوث الحاجه اللي نظن تكون تقارب كي كاع تغمار مغل كان هنا تساوي اسمي سكرول باراكي سكو في دير ديه ذماني قلان ذي قنطارون اطاس لي بورتي قلان تبولا Now that server may be, somewhere else. What we have ميمي وندلير سقلينا ما تفرض سياقات واحد فيزيتي دان السيت الا لقى كتاب بورتي ساعه تفرض ني غاوندا تفرض بورت 80 اتروحو تشمر تنادي ضعف بورت 80 تولف كي غاوند 80 ني ذاكي مي ساعه تفرض سي ان اكزومبل اي غا لورديناتورينك سي با ان سيرفور صافولي تسالى تيبولا مي لو ويندوز اوبيريتين سيستم اي قد معكم اكزومبل افيك كويستشن مارك بوين دانتيروغاسيون ادي يلدي ثبوت اكس اونزارا اسميس يكري يكتيد يساعد فروض هتروحو دواكي سان سيرفر يساعد ثبوت اوتوماتيكمون لي سيرفر سان تيبولا هتكشم دار 80 ماك ديال يخفار ويندوز ناك ديه جايز ثبوت يساعد ديكشم يخفار نار داخل بغا كانوا تفهم معايا في الحاجه توالي ماش كي كنت نهضر ذاكي او نتي تفكر ان اكزومبل كونكري ادل دير ان ويب براوزر نقي لي زمايلينو نروح على جوجل .co.uk وكي لونجلتير زايد شي تاع الانترنت باسكو قلي شارجي ايوت لا فيديو ساينا في اليوتيوب اوكي اقلق دي كوينه في جوجل ثورا باش نتسنى تاع البرينسيپ كين اذا وند هذاكي لورديناتور يروح لي كونيكتي تبوت 80 هنا يخدم عن كيني السيرفر كين جوجل يا ريد يخبار يكشمد على لورديناتور نو يكشمد لا داريسينس سورس لا ديستيناسيون دن كيني نيغد ويندوز اوبيريتين سيستم فيستا نا سيت نا ويند صعب خماك الكويستشن مارك بوين دانتيروغاسيون هاز ديل دي ثبوت نزرايا نكون انت هاز ديل دي هاك تسنا تاع براتيكمون اتوايا براتيكمون هاك تسنا فهمتي تيحو روح على دوس بوس تسلماكو دوس نت خدمة نت ستات ولا لا شكيو هذاك ستات اسباس تريد دونيون ان فاليدي اف كيك دك ثورا غيني ديكش من على الاورديناتور انك سنقي تروح ضتاه ورمتت انت روح كان على جوجل ثورا باش نتفاهمها روح كان على جوجل مي اتصل لي زابليكاسيون ديال دير ثاكي ذا قارا كي دير تي دير لي زيمايلينو حتى هكذاكي
زرا غانتي جوجل داكي ماد نفك كان ان اكزامبل juste une seconde voilà puisque Google نحغرس it's HTTP alors ça sera dans la porte 80 تاذا كيز دوك اللي تدار كل تيبوله 80 soit disons je suis pas 100% sûr pardon soit disons تجد جوجل تاع الاي بي ادريسين 173 تقول هاد الساعه واش طاح هكاكي foreign addresses foreign étrangers نكون نتاش ذاكي nous sommes des foreigners en anglais c'est des étrangers adresse alors c'est une adresse étrangère par rapport à l'ordinateur et c'est connecté alors c'est net Google c'est HTTP port 80 l'adresse IP Google تاع exemple وزعما انت سيتيكاناكي وزعما par contre الجهه ياكي local address l'adresse l'ordinatorino alors يكشمد ممكن IP address sont tous les mêmes parce que l'ordinatorino ça use l'IP address ils sont tous les mêmes enfin 192 168 05 ils sont tous les mêmes par contre في بولان يسي ديكشم خمغاز de question mark نير point d'interrogation زعما اسمي سبورتر كوسيون استقباليه ويندوز يلديد ثابورت يخدم از ثابورت يسد ديكشم سي 57 ثارنو نيتيليزي لو تي سي بي vous voyez غير صافي ماذا تروح غير ذا ثاني وين يد نهدر يروح هذينا تجد فورين ادريس لادريس جوجل مخلف ايفيدامون داك ليكزومبل اللي ندم يكشم سبورت 80 ولا سبورت 80 ميغ ديال يخبار يزكران هاد ليماجين جوجل الديد ديال ليكرون جوجل يكشم دار داخل ولا لادريس جوجل بوتي ديالس الاي بي ادريس اون بليس يعني نعتبوت ويندوز سي يجيس يكشم ديس ما غاديني هكاك فوالا زعما كاين تفهم اوتومون مي جيسبر تفهم بغا اون دانا كاين ثاقي سي تري انتريسون تمثل هذين دنا ياكل تي سي بي اكو الاي بي اكو يو دي بي امشي تزر دي لورديناتور اللي كتصادا فيروس bien ما تخدم l'antivirus tu vas vérifier nettoyer tout ça كان tout d'un coup va تزرد est-ce que ça va virus parce que les virus ils sont connectés à l'ordinateur constamment كل ساعه انت فضل تكونيكتي تساوني اخبارات تساوني دي اخبارات باغ اكزومبل فغانا داك يرونك l'ordinateur ني كيتساوني اخبارات نديريو غادي يسدروش l'ordinateur ني لا لي فيروس لي سبيوناج هضروا حنا l'ordinateur كذا وين الاخبارات صافي غادي تساوين امشي تزرد اسكي لا يون زرنون رونين اسكي الحون ديك دي l'ordinateur هاك تسنعتا روح ساينا تاع الكوموند برومبت ويندوز en anglais c'est command prompt الديتيد قيل كونيكتير ساعه ومارضه وكيد يسميو خدماس نت ستات وخدمه بوان داش طري دونيون ان غا باسكو ما تخمم طري دونيون ان طري دونيون ان هاك ديف كالي نيميرو لي زاي بي ادريس لي سيرفور غير كونيكتير نيغ تاكيد فورين وزاري غير لي زاي بي ادريس ماشي لينا حفظها مي دي فوا ويندوز يكون تخدم هاد ديال طاي تاجديط نت ستات وخدمه لا التليكنيك دني طري دونيون اش هادي يحوش يطيح زاي شي طاح ميلتير ديوث ذاكي اتاه هذاك جيف كيسما ونسنسان كيف كونيكتير وكذاك السن ويا ضو زرايا راه يجي كان كني بينات لي نيميرو تاع لي فورين ادريس يكونفيرتي اي بي ادريس اسم السيت اللي غادي تروحو الور تيغانا كيا الكولتورا غتوالي مذاكي كونيكتي غورسوت او ميم طون دهضرا تصيد الدير لا تشيرا تيغانو مقال لي كوكي سيشن كوكي اتفضل تلدي تسوي التاريخ بعرف لا تيغادي كيهان باغ اكزومبل سار لي كوكي ذاكي اين لا ميتيو دي لورديناتور نو كونستامون دي لورديناتور نو القيمه كتوارتيزي وزو تبدل دينا شي طاح كانت كومونسا تشوتي لا طومبيراتور توا لورديناتور نو وحيت غادا واحد تما كوكي زرا مدا شوتت
مي تناضي داكي غتسوالي باغ اكزومبل هذا ندم ليكزومبل واكي غتاع جي سي ان ايكغيك الاتش تي تي بي يكونيكتي باغ اكزومبل القيمه تمغول كيكون السين غالي جي كونيكتا الغورس يتسوي خبار يتسوي دي خبار سوبسونيغ كتخمم لا ريشيرش في اللاس دا نواب يزمر هذه هي الحاجه باغ اكزومبل ويندوز كيخدم لا ميزاجور صافي تجي طرونكيل وينا مي يزمر هذه حي سي ان فيروس ما الا هو هذا حاجه اللي سوبسونيت يفو فير اون ريشيرش في اللاس ما الا توفيت كون كوا سي كيك شوز دوجي انولي سي لورديناتور اللي كتعني لا كوكينيا سي ان فيروس جيسبر سا فا اتر اوتيلي كل ملي غنخمم نت ستات واحد سكان مي ما بغات والله دارس كومبليت حقا بغات والله دارس كومبليت خدم نت ستات اسباس اطري دونيون اف فوالا سي لا دارس كومبليت السيت اللي غادي تروحو يتكونيكتين يتسوي تسرع هو كاع في نافير اما كي باغ اكزومبل مالا سوبسونيت اكامايا تكنولوجيا كي كزرا هذا شوف سي ويندوز كي يخدم لا ميزاجور يكري لي توك صافي زرا يا با بروبليم طري دونيون اف نت ستات طري دونيون فوالا ثلاث صاغيني دي شو خدمت في بولا لي بورت لي نيميرو تي بولا رقم مثلا شو خدمت مثلا في كاد لي زيكزامبل داكي مثلا لا ليست داكي الناد الاف تي بي استخدم ثبورت 21 الاس اس اتش سكيور شال وانت ديني من بعد استخدام ال 22 ثبورت 22 تيرنت سي لا ميم شوز كو سكيور شال يخدمن يعني كان واقي خدمت افيك سيكوريتي واقي سون سيكوريتي سي ثبورت 23 اس ام تي بي الا وزاره عنده شوت اس ام تي بي يس زرع ثاني ميرتن ذا ليزي مايل لا ثبورت 25 دي ان اس سيرفر نزرعك دي ان اس سيرفر ما تروح لادريس www.yahoo.fr لا رياليتي سا لا اي بي ادريسين كالك بار انجي تخدم لنا طابلو نيت تكومبارين قارناش لو دي ان اس الاتش تي تي بي نتوري هيدنو دار ثبورت 80 بوب 3 هي دواكين لي زيميل تبورت 110 ال HTTPS تبورت 443 HTTPS يكون HTTP زعما كون شو لا ديفيرونس يس لا تديني اوكي واش يا غلا HTTPS يكون HTTP لا ديفيرونس سنداشو تخدم لا ميم شوز تروحوا سي ويب سيرفيسز بار كونتر HTTP with S سل S غاتا توالي مذاكي مخلف انت واقي ثبورت هاي غا واقي سي سيكوريزي تفكر يوث ليكزومبل فغادا دوها حاجه بار انترنت تخدم لا كارت بونك ويرانيش مالوريزمون لا غادي تبغى تمور ثاكين غاش نطاوض تشوف بان ثاكو عرضان التريكس تواغيث سي با غراف تمور الناغي هواياس صافي واش كنضحكوا HTTPS سي سيكوريزي صافي ما واحد داغ حاجه اون لين دو بريفيرونس مو غادي لا دارس نكساون الويب سايت نسا داغ باغ اكزومبل ايباي http://www.ebay.com ou .fr mais de préférence توير https قلنا لي اغد ورتقوا دارا سي فيريفيي السيت ني كون كوا يكزيستي وكتكون نايدير منيش مو كونكتن اتوحا تاع الكلام اتفض فيها في سنجي قلت تفضل تخنق داك كيسان ريدي دير والله سيريوزمون مي ميل ال http سي فور بوسيبل صحان وكادني نخدم الويب سايت ني مي وخلصنا لي ديال من ديال الويب سايت نينسون باش ترن سيكوريزي باسكو باش تعرف سيكوريزي غتخلصهم الوغ يزمر يصحى كوم يزمر يديروا هكا كورن الوغ فغا كان هذا ونديني هنا لا نسين داكي مو غتسنى كذا ونديني مي نوت انفورماسيون الوغ سي 0 جوسكا 1023 صديقي حال ماذا 23 تبولا خدمت تبولا ريزيرفي وسمير راه تلدي الكتشيني تستخدم الكتشيني تسمع تروح تدار تبورت ني غتستار السيرفرين باسكو سي ريزيرفي توسنت مليح مشهوري تبورت 80 وتسمع تروح تخدم الكتشيني تستوض السيرفرين نو الوغ سي 0 جوسكا 1023 سي دي بورت ريزيرفي تا با الدروا اللي توشي مي كوميم جانك داينا الشوا زعما تختار مو كان شحال تبوني ساده سي 0
شحال تقول زمر existing de 0 jusqu'à 65 535 et le TCP تقول ça l'IDP réciproque même chose c'est 0 jusqu'à 65 557 c'est pas 53 65 000 non 6 millions 600 555 357 تبولي قلال الوغ هنا ريزيرفي سي 0.8 تاع واش شحال دقيقه منه مازال ذمان الوغ سينا هذا سوا زعما تخمدني كي حوال مثل يوث الحاجه دي تي سي بي تثولا مسان شحال تبولا كيف نزل 0.65 بلا بلا اليو دي بي سا 0.65 بلا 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 كميل حسابيس معنا يكون ندم يوث تبوث سي التي سي بي سوا ديزون تبوث 900 هاد ندم تبوث اليو دي بي 900 ça veut pas dire كيف نستا il faut pas me prendre dans la dérive وتكلي اختارها الوغ تبوث نداكي في 900 يزمر لك ياوي اونلاين جيمينز لي جو اون ليني بار كونتر تبوث ذاكي يزمر لك ياوي صافا لي ويب سايت نظام كومبليتمون هذا ولا كيف 89 900 900 مثال يو دي بي 900 تاكي تي سي بي 900 الوغ زمرت ماشي زمرت مخلفنت انيتي تسوق الوغ باش كدولا نداو واقي كان ديال الريزون النادا هانت وانا شحال يزمرنا دايرين 0 جوسكا 655357 تبولا مي الا ثقلك ديال الدومين الريزو اخدم ديال الريزو ادمينستراتور نعت برونشا ديال الخيوط مع كالك سوا ديال الريزو ديال النتوركين كيف كزرب تيبولا يدي بولا حالات تحفظ تسينو تاعه وما تشاطاس كوميم يون سنتي تاع 4 5 حفظ كانتي كناكي سي ديجا عطاس ما سنتي كناكي باسكو اتحليج من بعد تسوى لو بوت 80 تقيم دوزا هذا شوت صافي تي كناكي سون توجور لا تتوغال مي tu n'es pas quand même obligé تحفظها مو بيروكي اما كاين نقيم دي ثمور اذا تجيب فيك تحفظ المحفوظه قارنست المحفوظه سواء المحفوظه تاكل غايق نغا في صورتين هذاك جبت صوره الفاتحه غتقيم تسجل نوز دينا تومي ريسبي وكذاك تزال انا غير مسلمن ما تشكني يحفظون يا ايفاد باش كيف غاديني هادو خدموا نيت خدموا ضا ثاني تريتي دولا مي فوكوز يا قطع مقارويك المورد ديك على غورس نوكاناكي سواء كان اف تي بي غادي ديزي تي بي غادي دغرض ويس مرتين ثلاث مرات مي فورس جو سوي سور كان كاين توجو تكونفوندي اف تي بي ايميل 21 27 ميثوريش بربي صح فراقم فوالا ثلاث خمر ريكابيليتاتيف جامي زعما في الدنيا ومسلايا كي هاد الجمله شو درنا الوغ هاو ذا بورت نمبر وركس في بولا نمشي للحوت نسفهم داخل تروح الله دريس ستارنو لا بورتا نتشقاض بسمي سوكيت فوالا سي ان ريزومي نيس ذا ويل نون بورت نمبر في بولا مشهورا تبورت 80 اتش تي تي بي تبورت 21 اف تي بي تبورت 25 ايميل اتسيتيرا نبدا دار ثقاله بغا غادا ونينا ثاني ميرثن سيرا بوين دي بلون يتسويفي لي فيديو ا سو بوان جوسكا تولا والله الفرحه غطاسان فتاتا بليز مي كني وندني ديال ديبي لا فيديو ياكين لا ريفينيو كان يكون زعما دي ودايسي جروب دو جون كان يدير لنا تي ميساج اكيد غاس ديريته والله جو لاكسبت والله جو لاكسبت هذا كان يعني ميسان في تاتا بليزير ودايسي 2 ans de la cité ماشي ديال الكامبوس apparemment dans le campus c'est une expérience je regrette pas ثاني ميرثن وان عمر ورجل بونيغران لايف اون دايركت مانشستر لا فيديو دي دون شكاندل ثيرد تشاو